إذا بتريد مراد جاوبني، أنت إمتى رح ترجع تحبني مثل قبل؟ مالي رايق هلا حياتي، اتركيني. لو سمحت تقول يلا. بعرف إني زعلتك كتير، بس بدي تسامحني وترجع تحبني. مستحيل اقدر بهاي الفترة. نامي وارتاحي. حياة، شو صار لك؟ انت هلأ رح تسامحني، ما رح بعد عنك لتقول سامحتني. طيب هلأ قومي وبعدين منحكي. خلص اللي رح تسامحني، لأنه ما رح أتركك لحتى تسامحني. اسمعيني حياة، من اليوم ورايح ممنوع تشربي ولو شفة واحدة. ايه بس انا ما شربت كتير. انا مالي بنت صغيرة ومالي مضيعة، والدليل اني عم بحكي معك. طيب يلا قومي هلأ بعدي. رح تجاوبني قبل ما تطلع. ليك اسمع مني، إذا ما بتحكي رح خليك هيك للصبح، فبنصحك تحكي لحالك أحسن لك، حتى لو ضليت 20 سنة ما رح أتركك لحتى تحكي. بضل بنق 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 لتمل وتفقع وتستسلم وتحكي. لا لا، اوعي اوعي، مو فوقي حياة، بالحمام. حياة،